10 ملايين شخص ماتوا بين فرنسا والمان. هذو المغرب شكون راهم هذو؟ نسينا بلي محمد الخامس الله يرحمه هو اللي عاون الجزائر في وقت الثوره. Il y avait des usines d'armement في المغرب، كان il y avait 5 usines d'armement. لو كان ماشي المغرب في وقت الثورة مع محمد الخامس الله يرحمه، الجزائر ما توليش تستقل. ما ننساوش هذو المغاربة مسلمين عرب وخوه، حتى واحد ما يقوليش باللي المغاربة ماهمش خوا معنا، هما مسلمين، هما عرب، وهما راهم معنا الى طول الممات. راك تدافع بشراسة عن المغرب مسيو نقاز. حاجة شوف. ماكش مغربي. لازم الناس يحلوا عينيهم، هذه السياسة راهي صعيبة، بصح il faut être clair مع الشعب الجزائري. ما لازمش ما نقعدوش وحدنا. الاوروبا راكم تشوف la puissance économique تاع l'Europe، دولة واحدة ما دير والو. فرنسا، الالمان، بلجيكا، اسبانيا، ايطاليا، انجليز، راهم كاع في رحبه، راهم عارفين باللي هذه la mondialisation راهي صعيبة بزاف، والجزائر وحدها عندنا قطرة تاع بترول وقطره تاع غاز، ورانا حاسبين باللي يعني نكونوا grande puissance. لا، لازم نعلو بليس شوية.